السلام عليكم. هل أنتم بخير وعافية أيها الطلاب؟ بصوت جهوري. نعم الحمد لله. رافقتكم السلامة والعافية والتوفيق والسداد دائما. حرسكم الله وبياكم في جميع الحال، وبارك الله في علومكم وصحتكم وعافيتكم وثباتكم في القراءة والكتابة. فقولوا آمين. قولوا بصوت جهوري آمين. أيها الطلاب، اليوم جئتكم من بيت بينان لأن أقدم أمامكم محاضرة في اللغة العربية. هل أنتم تفهمون ماذا أقول؟ نعم. كما أنكم تعرفون أن الكلام العربي مركب من 3 عناصر. كم؟ من 3 عناصر. أولا الأصوات، وثانيا المفردات، وثالثا التراكيب. فهمتم ماذا قلت أمامكم؟ أعيدوا معي ماذا قلت. ما هي العناصر 3؟ قولوا ما هي العناصر 3؟ الأصوات، المفردات، التراكيب. ما هي؟ أعيدوا مرة ثانية. الأصوات والمفردات والتراكيب. هذه هي العناصر 3 لا بد منها لتركيب الجمل. تعالوا نحن نقرأ الحوار الثالث، الحوار الذي جرى بين الموظف والمسافر. بين الموظف والمسافر. أولا اقرأوا معي. اقرأوا معي. الموظف أهلا وسهلا بصوت جهوري. أهلا وسهلا. المسافر فقدت حقيبتي. الموظف من أين أنت قادم؟ المسافر أنا قادم من بنغلاديش. الموظف أين الجواز وأين التذكرة؟ المسافر هذا هو الجواز وهذه هي التذكرة. الموظف ها هنا عليكم أن تفرقوا بين حرف زا وزا. تا زا. الموظف ما لون الحقيبة؟ ركزوا نطقكم على كلمة حقيقة. قاف. ما لون الحقيبة؟ المسافر لونها أسود. الموظف هل هذه حقيبتك؟ المسافر نعم هذه حقيبتي. الموظف ماذا في الحقيبة؟ المسافر في الحقيبة ملابس. الموظف افتح الحقيبة. المسافر نعم هذه حقيبتي. فأيها الطلاب عليكم أولا ركزوا على النطق الصحيح. فهمتم؟ ركزوا على النطق الصحيح، لأن النطق الصحيح لابد
من النطق الصحيح في اللغة العربية وفي كل لغة. كما حينما نحن ننطق اللغة البنغالية علينا أن نتكلم بلهجة بنغالية. حينما ذهبنا ننطق اللغة الأردوية علينا أن ننطق بلهجة أردوية. كذلك حال اللغة العربية، حينما ذهبنا ننطق علينا أن ننطق كلمة عربية بلهجة عربية أصيلة فصحى. فهمتم؟ فعليكم أن تعودوا أنفسكم، عليكم أن تعودوا أنفسكم على النطق الصحيح. ولا بد للنطق الصحيح من المرانة والتمرين والممارسة والمزاولة. فهمتم؟ فليقرأ إمام الحق هذا الحوار الثالث. اقرأ بفضل الله وعونه. الحوار الثالث. قولوا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحوار الثالث. انظروا واستمع وأعيد. الموظف: أهلا وسهلا. المسافر: فقدت حقيبتي. الموظف: من أين أنت قادم؟ قادم. المسافر: أنا قادم من بنغلاديش. الموظف: أين الجواز وأين التذكرة؟ المسافر: هذا هو الجواز وهذه هي التذكرة. الموظف: ما لون الحقيبة؟ المسافر: لونها أسود. الموظف: هل هذه حقيبته؟ المسافر: نعم، هذه حقيبتي. الموظف: ماذا في الحقيبة؟ المسافر: في الحقيبة ملابس. الموظف: افتح الحقيبة. المسافر: نعم، هذه حقيبتي. نعم، أحسنت تماما. الحمد لله. اقرأ أيها الطالب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحوار الثالث. انظر واستمع وأعد. الموظف: أهلا وسهلا. المسافر: فقدت حقيبتي. الموظف: من أين أنت قادم؟ المسافر: أنا قادم من بنغلاديش. الموظف: أين الجواز وأين التذكرة؟ المسافر: هذا هو الجواز وهذه هي التذكرة. أحسنت تمام، ما شاء الله، أحسنت جدا. وعليكم الآن. أنا أعين اثنين منكم. فأقدر الطالب حسن إمام على حسب الموظف. أنت موظف، وأنت إمام الحق، أنت مسافر. والحوار الآن يجري بينكما. أنت موظف وأنت مسافر. فعليكم ألا تنطقوا كلمة الموظف والمسافر. إذن ابدأ بإذن الله. أهلا وسهلا. فقدت حقيبتي. من أين أنت قادم؟ أنا قادم من بنغلاديش. أين الجواز وأين التذكرة؟ هذا هو الجواز وهذه هي التذكرة. ما لون الحقيبة؟ لونها أسود. هل هذه حقيبتك؟ نعم، هذه حقيبتي. ماذا في الحقيبة؟ في الحقيبة ملابس. افتح الحقيبة. نعم، هذه حقيبتي. نعم، أحسنتم جدا. فعليكم أن تعودوا أنفسكم قراءة اللغة العربية كل يوم، وحب اللغة العربية، وهذا يعد أيضا من علامات الإيمان. اللغة العربية لغة القرآن، وستكون لغة أهل الجنة.
والأحاديث النبوية الشريفة كلها في اللغة العربية أصيلة. الشروح التي صنفها العلماء والجهابذ والبارعون في هذا الميدان باللغة العربية، إلا بعض الكتب التي صنفت في غير اللغة العربية. فاللغة العربية هي وسيلة كبيرة لأن تقرأوا وتحاولوا وتزاولوا المواد الإسلامية والموازي الإسلامية في اللغة العربية. مفهوم؟ فهمتم؟ نعم. إذن عليكم ولا بد لكم من أن تعودوا أنفسكم قراءة اللغة العربية كل يوم، ولكن لا بد في القراءة أن تكون لهجتكم باللغة العربية. والقواعد لا بد منها، ولكن نحن نركز على القواعد ونحن لا نركز على التكلم والحوار. نحن نقرأ كتبا كثيرة في القواعد والنحو والصرف والبلاغة، ولكن نحن نرى أن الأطفال هم يتكلمون في لغتهم من غير علم مسبق في النحو والصرف. الأطفال يتكلمون فيما بينهم باللغة العربية وباللغة البنغالية وباللغة الأردبية بكل معنى الفصاحة والطلاقة، رغم أنهم أطفال إنهم لا يحتاجون إلى القواعد. إذن نحن نركز على القواعد، ولكن نحن ننحرف وننحت عن مقصد الذي هو المقصد بالإصالة، أي هي التحدث فيما بيننا باللغة العربية والحوار في اللغة العربية، والتكلم باللغة العربية والخطاب باللغة العربية. ولكن نحن لا نقدر لأننا لا نركز على هذا الأمر ونركز على القواعد فقط. إن شاء الله ستفعلون ماذا أشرته إليكم وماذا أشرته عليكم إن شاء الله. والله يوفقكم التوفيق السداد وهو المستعان وعليه التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. شكرا لكم، شكرا جزيلا لأنكم حضرتم تماما، وما غاب أحد منكم. الحمد لله. السلام عليكم.